Happy New Year. يا ودي شلا حكايات. احلى تحيه، احلى كويسي، احلى زنوبه، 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 واحلى تحيه، احلى زنوبه، ونموت على كويسي هديه رشيد، واحلى تحية ناس الكويت وناس الكويت، وتحية ناس الكويت هاني. يا صباح الخير، صباح النور. برد صباح اليوم. الله، نوض قبايلاتي ولكن ما بغيتش نعمل ستوريات. ايمن تا هو ناض. شوفوا لي انا هذا ال view هذا حمقني حمقني حمقني. خساره، I will miss it. واعر واعر ال view. عندي شلا حاجات ما نقول لكم، شلا تنمر تنمرتوا عليا البارح على la taille ديالي، زعما بحال الا انا كنقول لكم كنشبه كيم كارداشيان. واختي واختي، وانا ما كنشبهش هاد الناس. انا واحد الانسانة كنغلط وكنضعف. ملي كيكون عندي مشاكل ما كناكلش، صافي، لا اقل ولا اكثر. كيكون عندي مشاكل ما كناكلش، كنكون مرتاحة نفسيا كناكل normal. غير كاين الناس اللي كيتعصبوا كياكلوا بزاف فكيتنفخوا. انا لا، انا بانت لي على وجهي ضعف لي، بانت لي على la taille ديالي ضعفيت vraiment. هادي واعره. البارح في الدار فين كريت باقي ما ستفتش حوايجي، باقي داكشي في السيكان ديال سبته ديال الشمال. كنشوف سراول les jeans، مشيت من اصغر taille كنت شريتها، ما كانتش جات تقادي في الصيف، مشيت نلبسها. هو ديك السروال اللي كنت لابسه البارح بالصمته باش واقف لي، تخيلوا. اما السراول الاخرين، les jeans اخرين taille haute، كيجيو مزيرين، impossible impossible. خصني نصور لكم. بحال دابا مثلا ها هو نصي وها السروال فين هو، هيدا كيبقى تسع، اقسم بالله. وتعصبت، قلت مالي على حالتي، مالي على حالتي. ولكن انا vraiment التفكير ومشاكل كينقصوا فيا النص. دابا انا ما قادراش نمشي نوزن غير باش من mais غادي نحاول، غادي نتسجل في la salle، غادي نحاول نبقى ناكل healthy وداكشي مزيان. هو دابا غيرجع في حاله حيت عنده الخدمه، غادي يمشي يخدم وان شاء الله. دابا نتلاقاو، يا انا نمشي عنده يا هو عاوتاني يهود. سبحان الله، كتكونوا معوالين بزاف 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 ديال الحاجات mais ما كيكتبوش. انا في خبركم انا عمري ما تقلقت على شي حاجة ما كتبتليش، عمري في حياتي ما تقلقت عليها. دائما كنقول فيها خير، قدر الله ما شاء فعل، دائما كنقولها، دائما دائما كنقول الحمد لله ما كتبتش، تكون كانت غتجيني شي مصيبة اخرى، الحمد لله ما كتبتش. donc دوزت احسن راس العام، واخا انا ما ننساش كنحتفل زعما بالميلادي، ولكن فوجت بالرغم من الظروف، فوجت، مشينا تعشينا في بلاصة مزيونه، حضرنا ال show، رجعنا للدار، باتنا في الدار ديال بيت الاهل. ان شاء الله غادي l'objectif ديالي ديال 2025 تكون عندي شي دار بحال هكذا وصافي. هذا ما كان، وغادي نمشي للدار ونتلاقاو عاوتاني نهضروا. ايوا فطرنا وسالينا وقضينا الاغراض ديالنا، ودابا شابرين الطريق نيشان المطار ديال الرباط. علاش؟ علاش؟ حتى نمشي بحالي. وتخيلوا دابا خا كيجي يقطع عليك الطيارة aller-retour باش يدوز معاك راس العام، حيت انا كنعرف les programmes ديالي ديال راس العام، كنت فرحانة كنعاود له داك الشيء، فهمتي؟ فهمتو، صحابي كنهضر غير مع وحده، فهمتو؟ ايوا وجا قال لك. نونو كحل عيونو. البارح مشينا سهرنا برا، vraiment بزاف ديال البنات كيعرفوني تما، جاو زعما كيواسيوني وداك الشيء، وحبيبه والله معاك. ايوا هادشي اللي عطا الله، ضروري نفوجو داك الشيء. انا مادام معايا خاي ما نقدرش هذيك، واخا تعصبت في الاول على التصوير ياك. اصلا انا اي حاجة دابا كتعصبني، فهمتوا؟ ولكن هو قال لي غتنوض وغتصور ويلاه، علاش انا ما نجي باش تنوض تنشط؟ ايوا صافي، وصلنا للمطار. دابا هادي جوج نوبات وانا كنجي لهاد المطار ديال الرباط، ملي كنت ماشية لفرنسا المرة الاولانيه والاخرى، ودابا مع خاي قطعنا الرباط باش ما زعما ما يعذبنيش نهودو طنجه. صافي، دابا ثاني خاي كيسوق بيا هاد اليومين، دابا غنسوق انا. ايه والله يحفظك، يدك فنجه ويجيبك فنجه، ونتلاقاو قريبا ان شاء الله، والله يعز الحكام، وخويا وصاحبي وحبيبي. قولهم bye، قولهم انا سمعت لكم الهضرة وجيت وما فرطتش في اختي. هذا ما يقولوا، نستناهم حتى يقولوها لي. كاين بعض الناس مساكن بحال الا كيعيطوا لك خويا تهلا في اختك، راه اختي. تهلا في اختك، ما تهلا تدوش اختك. فيها. بحال الا الخوت. راه هي شتي اختي. الخوت هما اللي ما كيف؟ كيدوزوش في بعضهم، اما اللي مور الخاك، اعطي اللي كيستاهل شي حاجة اعطيها له. انا علاش ما عدلتش المكياج؟ باش ما يتخسرليش وجهي بعد. اولا كتلاحظوا في عيني انا الاعصاب بزاف. ملي كنت بكالوريا كانت تشلل لي وجهي هاد الجهة هادي، وملي عملت كسيده عاوتاني تشلت لي هاد الجهه هادي، بقات مبلوكيه. دابا هاد العينينه كتشوفها كتكونسونطرا، ولكن هادي لا، كتلاحظوا فيها ولا ملي كنكون كنضحك ولا كنبكي. شوفوا، ما كنقدرش هادي نشدها، ما كنقدرش نتحكم فيها، ضروري هادي كتبقى مفتوحه. على اي، ما بغيتش نبكي حداه، mais vraiment تيقوني une fois، ماشي ضروري يكون راجل معاك يكون راجلك ولا، une fois كيكون راجل عمرو يغدرك، عمرو يحسك بشي حاجه، يحسك نتينا الواعره وكيكون سند ويدك اليمنى، vraiment عمرو يهرسك، زعما يخلي واحد البلاصة عمر لي. قلت لكم عمر عليا الدنيا هاد اليومين، ولكن يا ربي يا ربي قدرني، ويا ربي يعطيني القوه. واخر دمعه تشوفوها لي وكتشوفوها على خي، ما الا حتى شي واحد في الدنيا وفي الكون، على خي فقط وصافي. هذا ما كان. دابا نشبرو الطريق نمشيو بحالنا الدار ديالنا. عندنا معلم في الدار كيعدلنا باب، عدلت باب بالكود. السيدة اللي كاريه عندها عدلت لي باب بالكود، حيت قالت لي زعما انتينا واحد انسانه زعما كيعرفوك الناس، وهذه ضروري خصنا نعملو sécurité. المهم بزاف ديال الحاجات وصافي. دابا غادي نمشي، الله يوصلني على خير وبخير. نقلبوها نشاط شوية صافي. بغيت نوجه رساله، باقي لي شوية من story. شكرا بزاف اخاي الحبيب ديالي، شكرا حيت جيتي وفوجتي عليا، خصوصا البارح، و I love you، كنبغيك، ويا ربي يحقق لك جميع الامنيات ديالك يا رب.